شوفوا عقيدة الشيخ فهد وإن شاء الله تلقونه باللي لقيتوه غلطان تلقونه. مجموعة مفيدة منها مفاتيح الاختصار، كل اللي في وورد واللي في غالبا في الويندوز كلها، وفي فهرس لها تنتقل إليه. يعني الآن وش تبين من الأشياء؟ دمج المراسلات، أنا بس تضغط أنت تضغط كنترول عشان ينتقل، ولا تدخل وتحدد بدون كنترول. يعني تنسيق الفقرات، حذف، تحديد، إدراج، دمج المراسلات، استخدام مفاتيح، استخدام مساع العمل استخدام فيه. المناخ واحدة منها نشوف تحديد النص ينقلك، هذه كل المفاتيح. نقطة الإدراج كيف الجداول، كل هذا الزر والضغط، يعني شلون أنتقل إلى خلية تالية في الصف. هذا الأمر كل هذا موجود. موجود هذا كثير. هذا كثير الصفحات. كم صفحة يعني؟ 21 صفحة. عندكم 21؟ لا، في مختصر، لكن اخوان في ايميل ارسلناه وبنرسل على الجوالات. ترسل على الايميل رساله فاضي يجيك رد خدمه بالدرايف، وضعت فيها اكثر البرامج المهمه لطالب العلم. يعني من ضمنها مجلد اضع انا في سطح المكتبه داخله ويطلع لي تحمل فيه ما شئت، ومن ضمنها نضع هذه وشروحات ايضا لعلنا ان شاء الله. في مصحف المدينه، وفي مصحف حرب، وفي رابط المكتبه الشامله، وفي المصاحف وغيرها، وفي الوصايا 20 للكاتبين، وفي اخطاء شائعه في كتابه البحوث، اخطاء املائيه ونحويه واسلوبيه. هذه ايضا ستجدونها ان شاء الله فيها بعض الفوائد. منها مثلا هذا امر طبيعي، قلنا الصحيح ان تقول امر طبيعي مثلا. هذا موضوع شيق، صحيح ان تقول شائق يعني، والله اعلم. عندك مواضيع، صحيح ان تقول موضوعات. مشاكل تقول مشكلات. مشاريع تقول مشروعات. هذا الدقة فيه. لم يكترث به، صحيح ان تقول لم يكترث له. معنى يا جماعة في ناس يتكلمون ولا كلما ارتفعت في الجو كلما قل الضغط. في خطأ، ما هو تكرار كلما. انتبه، هذه ما تتكرر. كلما أضاء لهم مشوا فيه، ما تتكرر. وهكذا الكلام الغير مفيد، هذا كثير في البحوث. الصحيح الكلام غير المفيد لا تدخل على غيره. كتابة طلابا الحركات على ما قبل الآن، وهكذا ستجدون إن شاء الله. بس وين اللي يقرؤون؟ 5 شهور وشعيبة. أصحاب اللغة وين؟ 5 شهور. من اللي يجاوب لي هذا السؤال؟ بعد شوف الوراء جمع قلة، لأن من 5 إلى 10 جمع قلة. تقول أشهر إن وجد، وإن لم يوجد. إن لم يوجد استعمل موجود. يعني افرض ماذا؟ رجال الآن تستعمل قلة، تقول 5. طيب أرجل عندك وش تقول؟ أيضا ما فيها جمع كذا. وهكذا حضر 7 الرجال، لا حضر 7 الرجال. هذا يستحسن من الواحد. الشيخ طبعا استاذ نحو احيانا يمكن يطلع من برنامج النحو. لا، ما هو عبارة داخل البرنامج. لا، كلنا ما بخدمة البحوث يا جماعة. أليس في خدمة البحوث نحن؟ أليس يهمك إنك ما يبقى عليك أخطاء؟ بس ما بقى وقت يا شيخ ودنا نحو. وهي التي تستغرق من وش الأخطاء. اعملها من الأول واقرأ فيه. أثر عليه لا أثر فيه. أجاب على أجاب عنه، وهكذا. يبدو أنكم ما تحبون الأولى. لا بس يا شيخ البرنامج الوصايا 20. طيب نشوف هذه وش الوصايا 20. هذا اللي يقول شلون أتعلم الكتابة. اعتمد على لوحة المفاتيح أكثر ما أستطيع، ولا استخدم الماوس، استخدم كذا كذا كله. هذه فوائد تفيدك أثناء الكتابة. كلنا بنحطه إن شاء الله. بس
بس الآن كثرة أقول كانت الضباع على خراج. ها؟ ها؟ لا ما تقدر تصير، ما تقدر يوم جاك 50 60 وش تسوي كذا ما تقدر. طيب مراجع ضبط المراجع. المراجع دقيقة قد نفهم. ها؟ المراجع الواحد كثير يرجع للكتب ضبطه، يعني هل في طريقة ولا وشلون ضبطها؟ ما فهم السؤال. ضبط الطبعات شلون ضبط الطبعات؟ بحيث ان الواحد قد ينسى لا اسمع، خلينا نسمع يا اخوان دقيقة. نعم. ينسى ما الكتاب الذي رجع اليه، هل في طريقة عندكم ولا وشو يعني يفطنوا تبي شيء يفطنوه الكتاب ما ادري ايش معنى. فهرسة المراجع اي وضبطها بحيث انه قد الانسان يرجع للطبعه في صفحه وطبعه اخرى في صفحه اخرى. طيب اذا في عندنا قريب من هذا ما هو يعني هو 100%. بعضهم ملي ياخذ بدأوا يطلعون. شوف الفهرسة المباشرة عندنا فهرس الشعر، فهرس المصادر والمراجع. هذا فهرسة المصادر والمراجع نموذج. شوف شلون نقول؟ يمكن هو اللي تبيه ولا لا؟ لا هذا نموذج دقيقة. هو السؤال بس السؤال لازم يكون يا اخوان معقول، لازم يكون السؤال معقول. هل يستطيع وفد ان يصل اليه؟ كيف الان عندنا الفهرسة، نروح للمباشرة. عندنا فهرس الآيات، الأبيات الشعرية، النصوص المتنوعة كالحديث، فهرس المصادر والمراجع، المحتويات، فهرس الخطأ والصواب. وش اللي ما هو باطل منهم؟ الذي يستطيع أن تذهب من الحاشية إلى نشوف فهرس المصادر. يقول أول شيء يجب عليك أن تنشئ فهرس للمصادر والمراجع. تقول نعم. يقول إذا كنت قد أنشأت، يعني ربما تكون منشئ وتضغط زر غلط يمسح لك وحدك. تقول نعم. يقول سيتم إنشاء هذا الملف باسم فهرس المصادر والمراجع داخل المستند. تقول نعم. طيب نروح الآن وش المطلوب منها؟ المطلوب بيحدث الآن تبي تقول الإرشاد إلى سبيل الرشاد، يبي يجمع لك كل الموجود، ويبي إذا مر مكرر يبي يعلمكم انه مكرر لعله هذا التبي. طيب ونقرأ المرجع من البحث إلى الفهرس. وراء الأولى ها؟ طيب نشوف هو الحين المفروض أنه ودى الإرشاد إلى سبيل الرشاد. طيب يا أخوانا هذا أصله 2003 قد يكون غير موجود، لكن المفروض أن يفتح. نجد إحنا وين قلنا بالمستند؟ المستندات. دقيقة أنا ما أزال أقول يا أخوان أو لا أزال أقول إن 2003 أدق. وين المستندات؟ وين فهرس المصادر والمراجع؟ مشروع جابه وهكذا تمشي. بس يمكن المعاينة لعلي أشوف أنا أسجله معاينة فهرس المصادر والمراجع. سجل عندي ورقة ولا شيء بس. لا بعدين سهل أمره إلى من المفروض وين يروح يكتب؟ وش يكتب؟ غالبا يحطون عناوين، إذا ضغط طلع مثل العنوان، هم يروح يعدل صح؟ لا هذا إذا ضغط انتر راح للكتابة العادية. عرف انك الآن خلصت من عنوانات تبي تكتب كتابة عادية اكتب حتى ينتهي. أبجي العنوان الثاني المبحث اضغط انتر. المبحث المفروض انه يصير مثلا اول فصل انه يصير 2 مثلا، خلاص اكتب الآن. و يعني لو كتبت الفصل وحددته بعدين ما هي مشكلة، أيضا يمشي.
ومن تاخذ اثنين. الآن عطاه لون، إذا ضغطت انتر يكتب الكتابة العادية. أروح للمستوى اللي بعده، أكتب مثلا وش اللي بعده؟ مبحث مثلا، ها؟ وأحدد المبحث بيصير كم؟ 3. شو مبحث ورقم يعطيك لونه، حتى لون مختلف، وتكتب. زين، وش اللي بعده؟ اللي هو مطلب مثلا. ممكن الغي الالوان شيء؟ ها؟ الغي الالوان. ايه بس اصبر يا شيخ فهد، الحين نشوف هذا كم يصير؟ 4. وقت شفت الآن؟ وتنزل. الآن كم مطلب كتاب؟ كم عنوان كتبنا؟ ها؟ 1 2 3 4. نكتب الخامس الأخير وش يسمى؟ مسألة. ونعطيه 5. زين؟ الآن نبي نحاول نعطي كلام أحد. نبي نكرر الآن. كم صفحة؟ 60 صفحة. طيب أبروح أنا فوق. أولا لو طلبنا فهرس الموضوعات على طول يدرج لنا لحظة، بس يبقى مكرر. نشوف إدراج جدول المحتويات آخر البحث. يقول كم مستوى تبي؟ عندنا 5، احنا نبي 2 مثلا 3، نقول كلهن ما يخالف. هو الحين 3 نبي نقول 5. لو حطيت زود ونقص ما وجد ما طلع، نقول نعم. شوف شلون؟ شوف طلع. هذا اللي احنا سويناه. وبعدين يحطهم على مرتبة، كل واحد يتقدم، ما يخلي الصغير يتقدم على الكبير. لو كنت طلع جزء من النص. أمانة بالله يا شيخ. دقيقة. شوف الآن الباب الأول قبل الفصل يدخل قليلا، المبحث، المطلب، المسألة. يشوف القلم. طبعا ما زال قابل إشارة التحديث، ما زال قابل للتحديث، بحيث أنك لو رحت وعدلت الفصل هذا مثلا، دخلت عليه كلام، وبدال ما تكتب الفصل كتاب حطيت له مادة مثلا، كتبت الفصول بداله، أو كتبت مثلا الفصل الأول كذا، تروح لنهاية الرسالة وتحدد الجدول مثلا نصل إليه طويل لأنه كثرنا 60 صفحة. لا بس نشوف الذي فيه بيجي في تعديل. إذا انتهى شفت كيف طلع لنا؟ كل هذا طلعها لك وانت مرتاح. طيب الآن هذا اللي عدلناه صح ولا لا؟ وش نضغط عشان يحدد؟ F9. لا ما يحتاج، حطه بس داخل، بس في داخل أي ولا لازم يمنع. لا ما يحتاج توليد. لا هنا يا اخوان مفكوك تحديده. الجدول يدرجه ويفك التحديث، يدرجه ويفك التحديث، لكن بدون فك تحديث يحدث، بدون ان تفكه يحدثه. وهذا عن طريق اخر، ما بطريق هذا. اذا بغيت جدول فهرس قابل للتحديث خلنا نحذف هذا ونسوي تراجع او نحذفه، اوريكم اللي فيه التحديث. طيب نروح للأول النص. نروح هنا للفائدة التلقائية
مثال، نقول نعم. كم مستوى نبي؟ 5 مثلا، ونقول نعم. هنا الآن قابل للتحديد. نروح نشوف كيف أعرف أنه قابل للتحديد؟ إذا استظل الجميع كذا صار عليه الرمادي يعرف أنه محدد. بدنا ننتقل بسرعة. في زر مهم يا اخوان ودي اعلمكم اياه، كثير ما يدرون ايش فائدته. صفحة كم؟ هذا شو اجابه لنا؟ محدد. طيب برجع انا بعد، برجع كلامي، بشيل المادة دي وبكتب الفصل الثاني مثلا. العكس ما يمكن أعدل بالجدول يعدل بالبحث. لا تروح للآخر اللي هو صفحة 61 منه ونقول انتقال، ونشوف الآن على ما هو عليه على النظام القديم. لكن إذا أخذت في 9 شو اللي بيصير؟ يقول تحديد أرقام الصفحات فقط ولا الجدول كله؟ أقول كل شيء. نعيده. تحديد الجدول بأكمله أرقام الصفحة. شو حددوه؟ تعال. هذا الفارس يا اخوان، وهذه ايوه صح تمام. تفضل. تنسيق العناوين كيف؟ تنسيق العناوين يعني ممكن غير ايوه هذه مهمه صح. يقول زميلكم شلون انا عملت العناوين بس ما عجبني اللون ولا عجبني الشكل ولا عجبني ما عجبني هالامور هذه، شلون اعدل؟ هذه مهمه جدا. نقول عدل على ما تريد اولا. هذا الفصل الثاني الان نبي ندخل عليه ونعدله. نبي نغير اللون إلى أسود، ونبي نغير الحجم إلى 24، ونبي نغير الخط إلى هذا الخط هذا زين. وبكل العناوين تجي منه كلها نفس المستوى. نفس المستوى بس العنوان هذا نفس المستوى الثاني فقط. طيب واللي بعده واللي قبله ما علينا. طبعا لو تروح تعدل يضيع عليك الوقت، ربما تنسى واحد منهم صح؟ إذا وين نروح؟ نروح هنا ونروح للتصفح وتعديل. احنا نبي عندنا تعديل، نبي نروح لوين؟ لما هو هذا الإصلاحات، نبي نروح للعناوين. وين العناوين؟ طيب نروح هنا العناوين الأساسية هذه إدراجة. شوفها أيوة شوف لا صار في المواد الإصلاحات في إدراج كائن عناوين. شوف أزل هذا وش مكتوب عليه؟ إذا أجريت تعديلا على أحد العناوين فيمكن أن تقوم بتعديل الباقي عن طريق هذا الأمر. الآن المفروض نعدل كل المستوى الثاني. نقول نعم تفضل. نروح نشوف شايف؟ كل عدل كل الثاني بس ما له علاقة فيه. طيب هنا إذا رجعت في كلامي ودي أعدل ثاني مرة نفس الطريقة هي طيب بحث مكتوب. بحث مكتوب هذا عاد تروح معالجة العناوين. بحث مكتوب اللي هو
التصفح والتعديل، وتبي تروح إصلاحات، وتبي تروح للعناوين الأساسية، وتبي تقرأ هذه الأشياء وتجده يفيدك. تحدد عنوان تضغط ويعطيه رقم ويعدل كل الأشياء الشبيهة به. يعني لو فرضنا كانت 5 عناوين على شكل واحد. نعم القالب على في يعني تقصد 2007. هل هناك فرق بين إصدارات القالب يعني 16؟ والله أكثر العناية بالإنترنت، ما يتعلق بالإنترنت والفوتوشوب والأمور هذه كلها. ذكرنا عن دكتور سعد العقيل له قالب. له قالب نعم. هل إذا كتبت أردت أكمل مثلا هل في تعارض؟ لا ما أصلا ما يتقن جميع. أنا في حسب علمي مكان واحد، المكان اللي هو القالبين واحد، فإذا حطيت ذا انحرف. بالنسبة يا إخوان ذكروا سؤال عن بقاء اللون الأسود في القالب. طبعا ويندوز 2007 أو ويندوز غير يختلف عن اكس بي. 2007 لازم تغير سطح المكتب وخلفية الشاشة، يعني حركتين تسوي. نعم. طيب الفهرسة التلقائية تجينا بعد شوي. لعل إن شاء الله. وشلون أخلي كتابتي سريعة؟ هذا لازم تعرف دور على الاعتماد فيه. الجو بارد قضينا من الجو. هل من طريقة التواصل مع الدكتور بالإيميل؟ ذكرناه موجود في السي دي. والله بس الأشياء ضروري ترى الأشياء ضروري كثير ما يجي استفسار. الشيء ضروري جدا ويشترط أنك تدور في القالب أولا، فإذا لم تجده فممكن. وبعدين يستحسن انك تكتب قبل الاتصال رساله، تكتب انا عندي سؤال كذا عشان اعرف ان يجي اتصالات احد يستفهم واحد اتصال عادي. فاذا كان استفهام اشوف لي وقت انا واتصل على رجال الرسائل لي او الاسئله اكلمهم. وش المقصود بنورمال؟ نورمال يعني القالب، عباره عن اسم القالب. هل في طريقة تغيير رقم الباب إذا قدمت باب على باب؟ إيه حتى تدخل عليه واكتبه. ادخل عليه نعم. الباب الثاني تخليها الخامس، اكتب بدال الثاني الخامس. سواء كتبته في مخطط تفصيلي أو كتبته في عرض الطباعة كله. السؤال يقول من الذي برمج هذا القانون؟ من اللي سوى البرمج هذا؟ وش الهدف من السؤال؟ أرجع عليه. كل ما طبعا هو صاحب القالب جزاه الله خير، لكن يقول متى نشأته؟ متى يعني تاريخه؟ متى بدأ؟ يعني لا متى والله 7 8 10 تقول. ما شاء الله. نعم. هل ستقام الدورة بشكل موسع؟ الله أعلم، ما أدري. هذه واحدة بس يعني اقتطاعية كذا، ما ندري عاد يجي بعد شيء، الله أعلم. دكتور علي قال دكتور حميد موجود؟ دكتور؟ وش تقول يا دكتور؟ لا فيه لا دكتور آخر قال إنه كيف دكتور علي حميد نعم. ها؟ القسم الثاني جاء عندنا. جاي قبل شوي طلع. جاء وقال هذا عرضون وهذا نبي دورات أخرى وعندي كذا. تفضل يا شيخ. أولا نشكر الأساتذة الكليات الأهلية والكويت على إعطائي فرصة جيد. لا وقبل الكليات ليش فهد السيد هو اللي تسبب، هو اللي جلبنا، هو قال وش رايك؟ هو اللي راح منسق جزاه الله خير، وهو اللي بيني وبينهم حتى اوصل لهذا. نشكر الشيخ فهد الفطيري، وقبل هذا نشكركم الشيخ سعد على تحت الفرصة والكليات كذلك. وأود أن أؤكد على أهمية هذا القالب والاهتمام به. وحقيقة لو أعطاه لا سيما الطالب المبتدئ في الرسائل، لو أعطاه أقل عن 2 شهرين من أجل التدرب على هذا البرنامج ليس هذا بكثير. كلام صحيح ودقيق. فمن خلال تجربة من سنوات مع هذا البرنامج يعني أعتقد أنه يوفر على الطالب على أقل تقدير 30% من الوقت. بس هم يا شيخ أحيانا الواحد يقول بدأ يتعلمه أسبوع أقطع مسابقة. هذه مشكلة، لكن أموت على شيء عظيم جدا. أقول لو أمضى 2 شهرين وعطل كل البحوث وأمضى 2 شهرين في التدرب على هذا البرنامج، هذا ليس بكثير.
ابدا، وسيوفر من الوقت على اقل تقدير 30% من الذي سيبذل فيه. ثم التعديلات كم يا شيخ؟ احيانا التعديلات تمضي عليها ساعه وانت في ملل. نعم. واحيانا التعديلات اذا صارت بطريقه تلقائيه مثل هذا تشعر بسعاده وانت تعدل. لا شك لا شك. أنا أنصح حقيقة الأخوة بالاهتمام بهذا البرنامج أكثر وأكثر. وسؤالي ما أريد أن أرجعك يا شيخ، لكن رأيت الأنماط كيف نلتزم بها. ما يخالف ان شاء الله، بس يصير جزاك الله خير. في الاخير ان شاء الله وقبل ما ننتهي نرجع عليه. في أسئلة كثير من الأخوات برضو شيخ. الأخوات أكثر من يسأل. ما يخالف خلص. طيب، يقول لو مثلا لدي في المتن صورة خصوصا في الملحق، فهل يضعها في تنسيق واحد في الحجم مع الصور الأخرى يتعامل مع الصور؟ لا الصور ادخل عليها تعدلها، الصور اضغط عليها وادخل على التعديلات وبعد كذا فيها الصورة، خلف الصورة خلف النص كذا في الوسط في خدمات في وضع. ما ادري هل في إدراج أحاديث سواء متفق عليها أو لا حديث. كنت انا وضعت الكتب الست 9 ورأيت انها ما يعتمد عليها لأن تبغى تخريج وتبغى كذا. يقول غالبا في الرسائل العلمية يبدأ كل فقرة جديدة بمسافة تقريبا 5 مسافة لكل. ما يخالف. انا اقول له تستطيع برنامج يسوي. تدخل تعدل واحدة خلاص يصير افتراضي. إذا عدلت في أول نسخة قبل ما تبدأ تكتب وضعت إعداداتك الخاصة، إذا وضعت الإعدادات خلاص يمشي عليها ما يتغير حتى ينتهي المستند. إذا انتهى المستند يروح للعدل الافتراضي. أنت ممكن تعدل وممكن بعد نهاية تحدد وتعدل المسافة وتعدل الجميع. كيفية إدراج أكثر من آية موجود البرنامج كله موجود. مشكلة النصوص المشكلة في الطباعة يمتلئ النص دوائر. هذا في غالبا 2010 كثير ما يصير فيه دوائر. ولا أذكر إني وجدت حل لكن نسيته الآن. لو أتذكره أنا وجدت الحل. هل هذا القالب يخدم جميع البحوث الإسلامية اللغة العربية؟ أي شيء يكتب باللغة العربية يخدمه، ويخدم أيضا البحوث اللي تكتب باللغة الإنجليزية. يعني بجانب تقدر تكون 70% العناوين تصلح. كل الأشياء كثيرة الترويجات كل الأمور تمشي، وأهم شيء العناوين تمشي. هذا سؤال يقول كيف أنقل البحث؟ كنت سبق كتبته إلى القالب. القالب موجود، البحث موجود أصلا في الوورد، والبرنامج ما هو مستقل عن وورد. البحث اللي تفتح عنه عبارة أنك فتحته في القالب وموجود القالب عندك، خلاص ادخل عدل. ما في شيء اسمه قالب وشيء اسمه وورد، هو نفسه وورد هو موجود. القالب هذا إذا أغلقته صار لك الوورد أصلا، إذا فتحته تيجي عليه تعديلات وهو في وورد. هل القالب تحديث على وورد 2010 أو وورد 2013؟ يقبل هو 2010 يقبل. يقولون أنا ما جربته، هو 2007 مضبوط، 2003 مضبوط، 2010 قال لي بعضهم إنه ينفذ أوامر كثير. هل الأفضل كتابة كل فصل على حدة أم كل منحة؟ والله حسب طول الرسالة. لا بالعكس، شفنا له وجهه طيبه هذه كثره وهناك طالبات مثلهم بالعكس محاضره طيبه وحنا سعداء جدا. الله يخليك على المساعي ويسلمكم. ترى محاضراتكم هذه يعني نعتبرها من المحاضرات التطبيقيه المفيده. الله اللي ما هي مجرد كلام وبالاخير ما تنتج شيء. الله بالعكس هذا كلنا لأنهم جايين هم محتاجين. كلنا محتاجين. والان الموضوع